البارحة ما بين دمعي وما بين صورة عزيز وسط قلبي عمرها. لا يا علي يا ليت عندي جناحين، الأرض عفنا برها مع بحرها. يوم الثلوثة مر من يوم الاثنين، جاني الخبر ودموع عيني فجرها. وقامت شظاياها تنوش الشرايين وتضرب ضلوعي لين بين خطرها. كانها دمارا صاير في فلسطين، وعيني مثل غزة وحزني دمرها. ألغامها تزرع بوسط البساتين، والموت فيها والقنابل مطرها. وشلون يجعل شيخ قوم تحت طين، جثة عقيد القوم اللي قبرها. والله يا لولا الشرع يا أخوي والدين، لا طلعه من جوف الأرض الظهرها. على أمل لقياه من حين لحين، ويا نفسي اللي صبرها ما جبرها. لا والله هلا راح طلق الحجاجين، كم وقفت من دون ربعها حضرها. عمي وعمي في صدور الدواوين، يا عزها يا مجدها يا فخرها. يعطي مفاتيح الفلل والنياسين، وفعايله ما كل رجل قدرها. وربعه ليا منه وقف بين صفين، من زود ما يعطي تحذف اغترها. واللي شحمها مثل قصر الحراجين، أما عطاها هدو ولا نحرها. يعطي ولكن لالتقن الحفيفين، يطع على روس تزايد سطرها. يبكيه منه يشكي الفقر والدين، ونفسه من ديونه يبين قهرها. ويبكيه منه عاش بين المساجين، وعيونه الثنتين طول سهرها. ويبكيه منه يبدع القاف ذا الحين، خطرا على روحه يجيكم خبرها. ويبكيه حتى الراي والمنطق الزين، وسوالف ما فيه غيره ذكرها. من ضيقتي ما جف دمعي من العين، ومن دمعها ما عاد بين نظرها. قد ذكرتني عام 25، ونفسي على النسيان ما الله ومرها. يلا وانا طلبك بين المصلين، عساه في الجنة ويقطف ثمرها.